إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم ربنا لك الحمد أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأرأف من ملك وأنصر من ابتغي وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الواحد لا شريك لك والأحد لا ند لك. كل شيء هالك إلا وجهك لم تطاع إلا بإذنك ولم تعصى إلا بعلمك. تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ. حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي ونسخت الآجال وكتبت الآثار. القلوب لك مفضية والسر عندك علانية. والحلال ما أحللت والحرام ما حرمت. والدين دينك والشرع شرعك والأمر أمرك والعبد عبدك وأنت الله الرؤوف الرحيم. وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك. إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا واجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم أسعدنا بتقواك واجعلنا نخشاك كأننا نراك. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا يباشر قلوبنا حتى نعلم أنه لن يصيبنا إلا ما كتبت لنا وأن ما أصابنا لم يكن ليخطئنا وما أخطأنا لم يكن ليصيبنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه. يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا مجيب دعوة المضطرين يا واسع العطاء يا باسط اليدين للعطايا يا عظيم المن
يا كريم الصف، يا حسن التجاوز، يا من ستر القبيح وأظهر الحسن، يا من لا يؤاخذ بالجريرة، نسألك اللهم يا الله بأننا نشهد أنه لا إله إلا الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، أن تجعلنا من أهل الجنة، أن تجعلنا من أهل الجنة يا ذا الفضل والعطاء والمنة. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، فاعف عنا، فاعف عنا، واعف عن والدينا وولاة أمرنا وعلمائنا وأزواجنا وذرياتنا وإخواننا المسلمين ومن أحبنا فيك ومن أحببناه فيك يا سميع الدعاء. نعوذ بك من عضال الداء وخيبة الرجاء، ونعوذ بك اللهم أن نقول زورا أو نغشى فجورا أو نقترف على أنفسنا سوءا أو نجره إلى مسلم يا رب العالمين. اللهم فارج الهم كاشف الغم رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما، نسألك اللهم رحمة من عندك تغنينا بها عن رحمة من سواك. اللهم إنا نسألك نفوسا مطمئنة تؤمن بلقائك وتقنع بعطائك وتصبر على ابتلائك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك قلوبا